نفس السبب الاول ده هنطلع منه بالسبب التاني اللي هو ما بيقدرش شغل اللي قدامه، دي الوحيدة هتعمل طلاق. لما تيجي كده مراتك تيجي تقول لك انت فين شغلك ده، او انت تبقي شقيانه في البيت وبتعملي وجوزك يقول لك فين شغلك ده، ده لوحده بيحسس ان الواحد انه عايش مع حد بينكر الجميل، فعايش معاه ليه؟ مش طمران في حاجه خالص اصلا، ده كمان مش شايف انا بعمل حاجه، وتكون شقيانه معاه وتكون بشتغل معاه وتكون ايدها على ايده في كل حاجه، وبرضه يقول لها بتعملي ايه انت؟ مش يقول لها بتعملي ايه؟ متضايق من حاجه، قول الحاجه اللي متضايق منها، انها بتعملي ايه؟ بتعمل، بتطلع تشتغل او بتعمل البيت او بتوضب البيت، ولا انت بتقف على الحوض كل يوم وبتغسل مواعين، ولا بتعمل اكل لنفسك كل يوم، ما دي حاجه بتتعمل. ناقص حاجه نقول الحاجه اللي ناقصه، الراجل شغال وبيدخل فلوس يقول لك شغال مين ده مش مكفي البيت، نطلب منه شغلانه تانية، نطلب منه شغلانه غير الاولانيه تكون دخلها اعلى. انا مش نقول ده ما بيعملش حاجه، دي حاجات الوحيده انك تقلل من اللي قدامك بيعمله، ده لوحده برضه يجيب طلاق. وانت ما ترضاش حد يقلل من اللي انت بتعمله، فانت ما تقللش من اللي حد بيعمله. انت ده يعني هو الراجل او الست.